وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله. هو الله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور. سبحان الله. والله الخالق البارئ المصور. ما شاء الله. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار
سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله ما شاء الله. والله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله